شنو جيت قوية واكسلنت. خبرني شو صاير معك؟ تجشؤ على طول دايم. اذا بتاخر لاكل بتجشأ، شو ما اكل بتجشأ، اذا بشرب مي بتدشى. اوكي. بتيجي الحالة قوية وبتروح. هي اكثر شيء بزعجني بالحاله تتشيل وما فيك تحصرها، يعني بتصير ما هي المشكلة انه العالم ما بتعرف انه هيدي حالة طبية. صح. انا اللي هو اول فتره كانت تصير لي، اول سنه سنتين صرت اتفادى اظهر، اتفادى اقعد مع كثير عالم. اخذت كثير سينتراكس، بايباكس، ليبراكس، دوسباتالين، اكتيكاربين عم باخذها هلا كرمال بتخفف لي شوي ريفلو، بس يعني بتخف الحالة وبتقوى، ولما تقوى خلص تجشؤ. انست اوكي. المي بس شوية مي. كيف اذا اكلت؟ كيفك المفصل تبع الكتف كثير عاطل. شد واكسلنت. وهلا نفس كبير وسريع. كمان. واحد. ذاتس نايس. قلت لي انت بالطقطقه كنت لراحتك؟ كثير. كنت او بعدك؟ بعدني. اوكي. في عندك وحده من الفقرات ضاغطه كثير كثير كثير، نمرة 6 على ميلة الشمال ضاغطه. خلاص؟ اللي رح نعمله رح اترك ثلث ساعة بس كمان دماغي يستوعب قديش، ورح شربت مي بعد شوي وشوف شو رح يصير. اوكي. مكبس عليك. اوكي. اللي عملناه هلا هو في عندك عصب معين فاجوس نيرف مكبوس عليه كثير من ورا الرقبة، حررني. رح نشوف النتيجة. فتحت منيح أكثر من نص ساعة. حط هيدا، يلا ضرم على جنبك واقعد. دايق شي شوي شوي لا الخبر. في مثل عندنا هون بلبنان بيقول انه بلا تشتي كانت غيرت، يعني قلت له دشن دشن وخلينا نكبس على الارض. هات نشوف. اوكي. طلعت وحدة صغيرة هلا which is much better than before. أحسن. better. ما اختفت، أكيد ما بتختفي دغري، ما لنا سحر الخبرية. شلنا الضغط عن العصب، يس. العصب له كم سنة؟ من 7 سنين. give it time، أعطيه شهر وبدي اياك ما تعصب، خاصة أول 5 أيام بعد الجلسة ممكن تنزع لي كل العلاج، إذا انفعلت كثير بده يعلى الأسيد بالمعدة، ترجع دب المعدة يسكر يكبس على النيرفات تنزع كل العلاج، بس أعطيه بس 5 أيام هيك ريلاكس، أوكي؟